السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة. اليوم ان شاء الله الجزء الثاني كما قلت لكم في تنظيف المطبخ. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم التغييرات اللي درتها، تغيير زعما خفيفة على حساب كل واحد على حسابه، ماشي مكلفة وماشي حاجة كبيرة. زعما كما تشوفوا غيرت غير les ors تاع الكوزينة، كما تشوفوا نخيطهم من روحي انايا. وهنايا غادي نغير تاني ال potager كما تشوفوا، وريته لكم من قبل. وثاني غادي ندير الغاز، ثاني غادي ندير هذاك الورق باش ما يقعد ليدام كي يطير فيسع نمسحه ما يغبنيش. وراكم تشوفوه قاع تقطع ليه وقاع خسر لي، غادي نعاود نبدله وندير شكل واحد اخر. كما تشوفوا هنا قطعت كاع ورقة طويلة على طول ال potager هكا باش من بعد ما يتقطع ليش وما يضيعليش. كما في الاول كنت نقطع غير بشوية ونلصق، هنايا راني نلصق غير بشوية. تحكموا سربيته كما كنتو تشوفوا، تقعدوا غير بشوية تمشوا، شغل تسخنوا الكاغط هذا وتمشوا غير بشوية بشوية، تحلوا غير شوية. وهذا الورق هذا شغل جاي غليظ على ما جاي شغل في كي البلاستيك من الفوق يقاوم الماء، وماشي كيما راني مداري نجيبه انا. انا غادي نقعد غير بشوية بشوية حتى نكمل كاع. كما تشوفوا درته وحده ورقة كبيرة كاع هكا باش ما يتقطع ليش، وباقي لي غير تحت الغاز غادي نزيد نكمل. تشوفوا قلعت كاع هذيك اللي في الوسط تاع القصعه تاع لافابو. شوفوا كي جاي شباب، قلت لكم جاي بلاستيك شغل يقاوم الماء وجاي يطب علامة. وشي تاني هيك السلة، تشوفوا السلة هذه تاع الخضرة شريتها. وهادو هما اللمسات اللي زدتهم كما تشوفوا في المطبخ تاعي، غيرت له كاع اللي كانوا فيه بدلتهم، غيرت له الشكل تاعه. زعما ماشي صوالح مكلفة، غير على حساب كل واحد، على حساب يقول لك على حساب جيبك. أصلت عليك النبي محمد صلى الله عليك، النبي محمد أصلت عليك النبي محمد صلى الله عليك، النبي محمد أصلت عليك النبي محمد صلى الله عليك، النبي محمد من هو واحد، النبي محمد واحد هو الله، النبي محمد من هم اثنان، النبي محمد حسن والحسين، النبي محمد أصلت عليك يا النبي محمد صلى الله عليك، النبي محمد أصلت عليك يا النبي محمد صلى الله عليك، يا النبي محمد من هم ثلاثة، يا النبي محمد أصحاب الروضة، النبي محمد من هم أربعة، يا النبي محمد أربع كتب. والغاز تاني كما راكم تشوفوا تاني لصقت هذاك الورق. انا هاد الورق شفني باش لصقته خفيف بزاف بزاف كاع، زعما يليق باش يلصق لك، يلقى يكون عندك الصبر. ها وين لصقتها انا درتها على خاطر اللي دام من نقعد نطيب ولا يطير هاك في الساعة تمسح لي، على خاطر في الاول كان يغبني شوية يلصق و نقعد نحك فيه عاد باش يطير.